السلام عليكم. الطريقة باش غادي يخفض السرعة هاد المبتدئ في هاد المنحدر هي طريقة خاطئة. كما غادي نشوفوا غادي يبقى ضغط على الفرامل لواحد المدة اللي هي طويلة، وهذه طريقة خاطئة. دائما فاش كنبغي نخفض السرعة في المنحدر كنضغط على الفرامل، كتنقص السرعة، كنولي كنرفع رجلي، كنبقى غادي. فاش السرعة كتزاد كنولي نضغط مرة أخرى، وكيخصني نكراطي ال vitesse، يعني دائما كيخصني نهبط للمستوى اللي هو أقل باش كندير frein moteur، باش دوك les plaquettes ما يسخنوش بزاف ويلصقوا لنا في ال disque، لان الا لصقوا في ال disque فالسياره غادي تفريني وما غاديش تبغي تزيد. ديك الساعة كيخصني نوقف. مثلا الا وقعت في هذا المشكل كيخصني نخرج لجانب الطريق ونخلي دوك les plaquettes حتى يبردوا على خاطرهم ويتطلقوا عاد نكمل السير.